بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنتكلم عن المخطوطة السينائية، أهم مخطوطة تقريبا للعهد الجديد اليوناني. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وليه بتكلم عن المخطوطة السينائية؟ في نقطة أنا قلتها قبل كده ضمن فيديوهات نصوص محرفة مهمة ومؤثرة جدا. قلت نقطة في غاية الأهمية: أهل الكتاب بشكل عام أو النصارى المسيحيين تحديدا ما عندهمش حاجة اسمها نوع من الجرح والتعديل لمخطوطات الكتاب المقدس. بمعنى إيه؟ بمعنى إن أي مخطوطة بيلاقوها بما إنها بتحتوي على نص لسفر من الأسفار القانونية أو بتحتوي على نص لسفر من أسفار الكتاب المقدس، يبقى دي مخطوطة للكتاب المقدس. مفيش عندهم فكرة هي المخطوطة دي جاية منين وإيه أصلها وايه فصلها. مفيش الكلام ده، لانهم لو اعتمدوا ان احنا مش هنقبل غير المخطوطات اللي احنا نعرف مين اللي نسخها ونعرف اصلها وفصلها، وهنضع شروط لمصداقية المخطوطة علشان نقبل ناخد منها، تقريبا هيرفضوا كل اهم واقدم مخطوطات العهد الجديد ومخطوطات الكتاب المقدس بما فيهم مخطوطات العهد القديم. أنا ليه حبيت أعمل فيديو عن الموضوع ده دلوقتي؟ لأني كنت جالس مع أحد الأشخاص المتنصرين اللي للأسف فتح النار على نفسه، وبدأ الحوار في موضوع إن الكتاب المقدس إزاي يا مسلمين تقولوا عنه إنه محرف، ودي إهانة لله، وإزاي ربنا مش قادر يحفظ كلمته ومش عارف مين. فمن ضمن الحاجات اللي أنا اتكلمت عنها حال مخطوطات الكتاب المقدس، وتحديدا المخطوطة السينائية. ازاي المخطوطة السينائية تعتبر أقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد، بترجع للقرن الرابع، النصف الأول أو النصف الثاني، في خلاف ما بين العلماء. المهم إن هي مخطوطة بترجع للقرن الرابع، وهي تعتبر أقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد اليوناني. ازاي النسخة دي قديمة مختلفة كتير جدا جدا عن النص اللي ما بين ايدينا دلوقتي؟ على سبيل المثال ان هي ما فيهاش نهاية انجيل مرقس، وان هي ما فيهاش قصة المرأة الزانية، وما فيهاش حاجات تانية كتير قوي، ونصها مختلف كتير قوي. وتقدروا ترجعوا لسلسلة او لل20 او ال21 حلقة بتوع نصوص محرفة مهمة ومؤثرة. فوق الاختلاف اللي احنا بنلاقيه لما نقارن ما بين المخطوطة السينائية والكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا، قصة اكتشاف المخطوطة السينائية ليها العجب. وحكيت لهذا الشخص القصة ان قسطنطين شندورف راح لدير سانت كاترين المعروف جدا في سينا. بداية اكتشافه للمخطوطة انه وجد بعض المخطوطات القديمة مرمية في سلة زبالة، فراح لسلة الزبالة دي، طلع منها المخطوطات دي وقعد يبص عليها، وجدها جزء من العهد القديم، الترجمة السبعينية، العهد القديم اليوناني. وقال للناس: انتوا ازاي ترموا مخطوطات زي كده بهذه الأهمية في سلة الزبالة؟ الرهبان أجابوه بمنتهى البساطة والبراءة: ده احنا لسه حارقين قد الورق ده، مولعين بيه الفرن ولا بنخبز عليه ولا بنعمل بيه اي حرقنا ورق زي اللي انت بتقول عليه مهم ده. طبعا هذا الشخص المتنصر اتصدم من قصة اكتشاف المخطوطة السينائية، وحاول يقنع نفسه بحاجة من الاتنين: يا اما اللي انت بتحكيه ده اللي هو انا يا اما اللي انا بحكيه ده كذب وغلط وده ما حصلش، والمخطوطة السينائية مش أصل اكتشافها إن قسطنطين شندورف لقى جزء منها في الزبالة، أكيد الكلام ده غلط. يا إما أنا كذاب، يا إما بالفعل المخطوطة دي ملهاش قيمة، علشان كده الرهبان كانوا رمينها في سلة زبالة. هنشوف مع بعض دلوقتي مجموعة كبيرة جدا من الاقتباسات اللي بتتكلم عن المخطوطة السينائية. بعض هذه الاقتباسات ملهاش أهمية قوي أو مش بتذكر الكثير من التفاصيل، لكن كل هذه الاقتباسات مجمعة على إن المخطوطة السينائية مخطوطة في غاية الأهمية، من أهم مخطوطات الكتاب المقدس. وفي نقطة علشان ما كررش الموضوع ده:
عملت قبل كده تقريبا اكتر من فيديو عن ادعاء علماء الكتاب المقدس بان مخطوطات الكتاب المقدس القديمة متطابقة مع النسخ اللي ما بين ايدينا دلوقتي. ودي من ضمن الحاجات اللي صدمت هذا الشخص المتنصر، ان البابا شنودة بجلالة قدره عند النصارى كذب في هذه المسألة وادعى نصا ان من ضمن المخطوطات القديمة المتطابقة مع الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي المخطوطة السينائية. وتقدروا ترجعوا لهذا الفيديو اللي انا بينت فيه هذه الفضيحة العلمية وهذه الكذبة النكراء الشديدة جدا البشعة اللي هم بيدعوا فيها ان الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي متطابق مع اقدم المخطوطات اللي من ضمنهم قطعا المفروض من اهم المخطوطات المخطوطة السينائية. اول كتاب هنقرا منه كتاب مشهور جدا اسمه برهان جديد يتطلب قرار، طبعة دار الثقافة. الكتاب ده مشهور جدا لجوش ماجدويل، كان عنده كتاب قديم اسمه برهان يتطلب قرار، وبعد كده حدث الكتاب سماه برهان جديد يتطلب قرار. هنا بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الجزء الاول البرهان على صحة الكتاب المقدس. البرهان على صحة الكتاب المقدس، هل العهد الجديد موثوق تاريخيا؟ من ضمن الحاجات اللي هو بيتكلم عنها ايه؟ اهم مخطوطات العهد الجديد، اهم مخطوطات العهد الجديد. بيتكلم في الحتة دي تحت عنوان أهم مخطوطات العهد الجديد، بيذكر المخطوطة السينائية، بيقول هذه المخطوطة بترجع لسنة 350 ميلادية وهي توجد في المتحف البريطاني. وهذه المخطوطة التي تحوي العهد الجديد كله تقريبا، مش تقريبا، هو كامل من أول متى 1:1 لغاية سفر الرؤيا، وأكثر من نصف العهد القديم، لأن العهد القديم ضايع منه صفحات حرقوها. اكتشفها الدكتور قسطنطين فون شندورف في دير جبل سيناء، دير سانت كاترين، وقد أهداه الدير إلى القيصر الروسي. الكلام ده حواليه شك، هل المخطوطة دي كانت هدية من الدير ولا قسطنطين سرقها من الدير؟ يعني مش دي قضيتنا. ثم اشترته الحكومة البريطانية من الاتحاد السوفيتي بمبلغ 100,000 جنيه استرليني في عيد الميلاد عام 1933. المهم بقى، ولهذا الاكتشاف قصة مذهلة ويروي لنا بروس ميتزجر. مين بروس ميتزجر؟ مات دلوقتي، كان أعلم علماء النصارى فيما يخص مخطوطات العهد الجديد وفيما يخص النقد النصي للكتاب المقدس. طبعا له كتاب مشهور جدا اسمه The Text of the New Testament، نص العهد الجديد. Its transmission, corruption and restoration، نقله أو نسخه، corruption فساده أو تحريفه، restoration إعادة تكوينه. هنا كتر خيره جوش ماجدويل في كتابه برهان جديد يتطلب قرار بيترجم القصة زي ما ذكرها بروس ميتزجر في كتابه The Text of the New Testament، Text of the New Testament، ميتزجر TNT. هنا بيقول ايه؟ في عام 1844 بدأت شندورف الذي كان أستاذا بجامعة لابزيج ولم يكن قد تجاوز 30 من العمر رحلته الطويلة في الشرق الأدنى بحثا عن مخطوطات كتاب مقدس. فقسطنطين شندورف ده من أهم العلماء اللي عثروا على مخطوطات. وفي زيارته لدير سانت كاترين بجبل سيناء وجد مصادفة بعض الرقوق، صفحات يعني، في سلة للمهملات، سلة زبالة. عارف انت سلة مهملات؟ مش عايز اطلع الباسكت اللي تحت المكتب اوريكم يعني ايه سلة مهملات، اعزكم الله. باسكت زبالة مرمي فيها جزء من المخطوطة السينائية. وجد مصادفة بعض الرقوق في سلة للمهملات كانت ممتلئة بالأوراق التي كان مصيرها أن تستخدم في إشعال الفرن الخاص بالدير. يعني ايه إشعال الفرن؟ بيتدفوا، بيخبزوا، بيطبخوا مخطوطات الكتاب المقدس، بيولعوا بيها الفرن عشان يتدفوا ولا يخبزوا ولا ايا كان. وبفحص هذه الرقوق تبين انها نسخة من الترجمة السبعينية للعهد القديم مدونة بالحروف الكبيرة المنفصلة اليونانية، اللي هو ده نوع من انواع المخطوطات. في عندنا طريقة خط او كتابة اللي هم بيسموها انشيلز، اللي هي الحروف الكبيرة ومفيش مسافات ما بين الكلمات ومفيش علامات ترقيم، او اللي هي الميناسكلز اللي هي خط صغير متشابك وفي مسافات ما بين الكلمات. وقد استعاد من هذه السلة، من سلة الزبالة، ما لا يقل عن 43 من هذه الأوراق. وذكر له رهبان الدير أن ضعف ما يمكن أن يحمله السلة في المرة الواحدة من هذه الأوراق، إيه اللي حصل فيها؟ قد احترق بهذه الطريقة. ولعنا فيهم في الفرن.
قد اللي انت شايفه ده مرتين حرقناهم. وهنا بعدين بيقول ايه: وبعد ذلك عندما عرض على تشندورف أجزاء أخرى من المخطوطة نفسها وكانت تحوي سفر إشعياء كاملا وسفري المكابين الأول والثاني، حذر الرهبان، قالوا انتوا مجانين، حذر الرهبان من استخدام مثل هذه الرقوق في إشعال النيران وذلك لقيمتها البالغة. رهبان مش قادرين يميزوا دي مخطوطة قديمة مهمة، مش دي المخطوطات اللي تولعوا بها الفرن. أما الأوراق 43 التي سمح له بالاحتفاظ بها، دي جايبها من الزبالة، عجباك يا عم خدها. فكانت تحوي أجزاء من سفر أخبار الأيام الأول وإرميا ونحميا وإستر. وعندما عاد إلى أوروبا أودعها مكتبة جامعة لابزيج حيث تبقى إلى الآن. وفي عام 1846 نشر محتوياتها وأطلق عليها اسم مخطوطة فريدريك أغسطس اللي هو القيصر وقتها الذي كان ملكا لكذا. بقية القصة بقى بيقول ايه: ولم تثمر زيارة تشندورف التالية الى الدير عام كذا الى اكتشاف اي مخطوطات. يعني هو راح اول مرة خد الحاجة 40 صفحة دول طبعهم وظبطهم، وبعدين رجع مرة كمان ما اكتشفش حاجة ورجع مرة تالتة. فهنا بيقول لك ايه: قام بزيارة ثالثة في عام 1859 بتوجيه من القيصر الروسي ألكسندر الثاني. وقبل مغادرته الدير بفترة قصيرة قدم تشندورف لمشرف الدير نسخة من الترجمة السبعينية التي كان قد نشرها في لابزيج، يعني هدية من المخطوطة اللي هو حققها. وعندئذ ذكر له المشرف أن لديه أيضا نسخة من الترجمة السبعينية، وأخرج من خزانة قلايته مخطوطة ملفوفة في قطعة قماش حمراء. فرأى العالم تشندورف أمام عينيه وقد استولى عليه الذهول الكنز الذي طالما كان يتوق لرؤيته، وطلب مخفيا مشاعره ومتظاهرا بعدم الاكتراث. يعني ايه ده؟ ايه اللي انت بتوريهولي ده؟ وريني كده اما اشوف المخطوطه اي كلام دي. تصريحا بفحص المخطوطه في ذلك المساء. وعندما حصل تشندورف على هذا التصريح عاد الى حجرته وظل ساهرا طوال الليل مبتهجا بدراسه المخطوطه، لانه كما يقول في يومياته التي كتبها باللاتينيه لكونه عالما: بدا النوم وكانه تدنيسا للمقدسات. هو بقى فاهم المخطوطه دي قديمه ومهمه. الرهبان جزء من المخطوطة دي كانوا بيولعوا بيها الفرن. وسرعان ما وجد أن المخطوطة تحتوي على أكثر مما كان يرجوه، لأنه لم تكن تحتوي فقط على معظم العهد القديم ولكن أيضا على العهد الجديد الذي كان سليما بل وفي حالة ممتازة. بالإضافة إلى ذلك كانت هناك الأعمال المسيحية الأولى للقرن الثاني الميلادي، فكانت هناك رسالة برنابا ولم تكن تعرف قبلا إلا من خلال إحدى الترجمات اللاتينية الضعيفة، وجزء كبير من راعي هرماس الذي لم يكن يعرف منه حتى ذلك الوقت إلا اسمه فقط. ده برضو إيه؟ ده كلام بروس ميتزجر اللي مترجمه جوش ماجدويل. مش جوش ماجدويل إنجليزي أصلا ولا أجنبي أمريكي يعني ولا أيا كان. اللي ترجمه كتاب جوش ماجدويل ترجمه كلام بروس ميتزجر. بروس ميتزجر في كتابه The Text of the New Testament. ده يعتبر أهم مقطع بيتكلم عن قصة اكتشاف المخطوطة بالتفصيل، وإن أصلها إنه لقى جزء منها في الزبالة والرهبان اعترفوا لقسطنطين شندورف. يعني هو لقى 43، هم قالوا له ده احنا حرقنا بتاع 90 صفحة قد اللي في السلة مرتين، حرقناهم ولعنا بيهم الفرن. ننتقل مع بعض لمرجع آخر ذكرته للشخص المتنصر ده. الكتاب اسمه دي من سلسلة دراسات في الكتاب المقدس، مخطوطات الكتاب المقدس بلغاته الأصلية، تأليف الشماس الدكتور إيميل ماهر إسحاق. إيميل ماهر إسحاق كان لسه شماس، لما بقى كاهن بقى غير اسمه، بقى اسمه شنودة ماهر إسحاق. ده مين ده؟ أستاذ العهد القديم واللاهوت بالكلية الإكليريكية واللغة القبطية بمعهد اللغة القبطية بالقاهرة، واحد مفروض من علماء النصارى. في الصفحة رقم 40 بيتكلم عن المجلد السينائي كودكس سينايتيكس. وزي ما بنقول ان مخطوطات العهد الجديد كمراجع لنص الكتاب المقدس، المخطوطات المهمة قوي طبعا بيبقى ليها اسم كودكس سينايتيكس، بيبقى ليها رمز حرف الألف العبري وبيبقى ليها رقم. فالمخطوطة السينائية لجلالة قدرها بتاخد 01 رقم 1، وبتاخد هي الوحيدة اللي بتاخد حرف عبري، حرف الألف العبري، تمييزا للمخطوطة السينائية. هنا بيقول ايه بقى عنها؟ محفوظ بمكتبة المتحف البريطاني بلندن برقم كذا، وله تكملة في لابزيج وقطعة صغيرة في لينينجراد، وهو مخطوط للكتاب المقدس بعهديه، مكتوب باليونانية على الرقوق. رقوق يعني جلد حيوان.
ويرجع إلى القرن الرابع الميلادي، ويوجد منه في مكتبة المتحف البريطاني كذا ورقة من العهد القديم وكذا ورقة ونصف من العهد الجديد. وأمكن التعرف على بقية له تتكون من 43 اللي عمله تشندورف، محفوظة حاليا في مكتبة جامعة ليبزيج، وقطع صغيرة كذا كذا، وبذلك يبلغ مجموعه كذا، ويحتوي على رسالة برنابا وجزء من كتاب الراعي لهرماس بالإضافة إلى الأسفار القانونية. وهذا المجلد هو واحد من أقوى الشهادات للترجمة السبعينية وللعهد الجديد، والكتابة في كل صفحة على 4 أعمدة، ويتكون كل عمود من كذا سطر. أما الأسفار الشعرية فكذا كذا كذا مكتوبة على عمودين في الصفحة الواحدة. هنا بيقول إيه؟ وبمقارنة الخطوط في الصفحات اتضح أنه قد اشترك في نساخة المجلد 3 من الكتبة، يعني مش واحد بس اللي كتب المخطوطة، أكتر من واحد. وأن المصححون الذين قاموا بالمراجعة وعمل المقارنات خلال الفترة من القرن الرابع إلى 12 يصل عددهم إلى 9. وبعدين والاكتشاف هذا المجلد قصة مؤثرة، هي أن العلامة تشندورف كان في زيارة لدير سانت كاترين بسيناء في مايو سنة 1844، فوجد في مكتبة الدير سلة كبيرة. هنا مش عايز يقول لك سلة زبالة، قال لك سلة كبيرة مملوءة من الرقوق القديمة. وقال له أمين المكتبة إن كومتين من مثل هذه الأوراق التي بليت وتآكلت مع الزمن قد تم حرقها. فميز تشندورف داخل السلة رقوقا من مخطوط قديم للكتاب المقدس باليونانية، فأبدى حماسا نبه الرهبان إلى أهميتها، فلم يسمحوا له أن يأخذ معه سوى 43 ورقة. خلي بالك هنا إيه؟ إن حماسه نبه الرهبان إلى أهميتها، فما سمحوش له، لان في قصص كتير بتقول هو سرق وما سرقش ومش عارف مين. عشان كده في ثالث زيارة لما لقى بقى ان مشرف الدير بيوري له جزء كبير من المخطوطة، حرص على انه ما يبديش اي حماس عشان يعرف يخلع بالمخطوطة. فهنا بيقول لك فأبدى حماسا نبه الرهبان إلى أهميتها، فلم يسمحوا له أن يأخذ معه سوى 43 ورقة هي المحفوظة حاليا في ليبزيج. وذهب مرة أخرى إلى الدير في سنة 1853 على أمل أن يسمحوا له بنساخة باقي الأوراق، ولكنه لم يجد سوى قصاصة تحتوي على 11 سطر من سفر التكوين. كانوا حرقوا الباقي ولا ايا كان، مش مهم. بعدين بيقول وفي زيارة ثالثة للدير في سنة 1859 لم يجد شيئا، فطلب يوم 4 فبراير كذا كذا كذا. وبعدين هنا بيقول رجع مرة تانية في الزيارة ثالثة يعني، ولما رجع إلى الدير مع غروب الشمس دعاه أمين الدير لتناول شيء من المشروبات داخل قلايته، فدخل معه وأكمل حديثهما. فقال أمين الدير وأنا أيضا أقرأ الترجمة السبعينية، ولوقته قام فأحضر مجلدا ملفوفا بقماش أحمر، وما أن فتح اللفافة حتى تأكد تشندورف أنه وجد ضالته المنشودة. بيقول إيه بقى؟ فتملك مشاعره لكي يخفي فرحته عنه عشان ما يخبوش منه المخطوطة، وطلب في شيء من عدم الاهتمام الإذن بأخذ المجلد إلى غرفته ليتصفحه، وهناك عرف أن بين يديه أثمن كنز كتابي في الوجود. وبعد تأخيرات استمرت لعدة شهور استطاع تشندورف أن يحصل منهم على الإذن بأخذ المجلد معه. طبعا الكلام ده صح ولا مش صح ما أعرفش. وفي النهاية تم إهداء المخطوط إلى قيصر روسيا، وبعدين المتحف البريطاني اشترته ب100,000 جنيه استرليني. دقته البالغة دي اللي ما فيهاش السينائية مع الفاتيكانية، اللي ما فيهمش نهاية إنجيل مرقس، وما فيهمش قصة المرأة الزانية، وما بينهم اختلافات كثيرة جدا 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 ما بينهم وبين بعض، وما بينهم وما بين الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي. الاقتباسات اللي فاتت كفاية في إثبات رقم 1 إن المخطوطة السينائية مخطوطة في غاية الأهمية، رغم إن ما بينها وما بين الكتاب المقدس اللي ما بين إيدينا دلوقتي قطعا ولا شك آلاف الاختلافات، ورغم إن هي في الأصل جزء منها كان مرمي في سلة الزبالة وقصة اكتشافها في غاية الغرابة. نشوف مع بعض اقتباسات أخرى من كتابات تانية. نقرأ مع بعض الكتاب المقدس عبر القرون والأجيال لواحد اسمه الراهب القس دوماديوس الرزيقي، مراجعة وتقديم نيافة الأنبا مرقس. بيقول في الصفحة رقم 240 في الفصل الثاني بعنوان مخطوطات العهد الجديد تحت عنوان المخطوطات بالحروف الكبيرة المنفصلة أنشيلز، بيتكلم عن المخطوطة السينائية كودكس سينايتيكس. بيقول المرموز لها بالرمز 01. ايه ده غلط، هو ألف العبري، ايه ده رمز المخطوطة السكندرية، ما علينا. وترجع إلى القرن الرابع الميلادي وتضم العهدين القديم والجديد كاملين. طبعا الكلام ده غلط،
لان العهد القديم زي ما شفنا الراجل ده بتاع بطيخ، والاخ احمد سبيع عامل عنه فيديو مخصوص من كتر الاخطاء اللي وقع فيها. لكن ما علينا، احنا نحاول ننقي الحلو ونرمي الوحش. هي طبعا لا تضم العهدين القديم والجديد كاملين، لانه ضايع منه من العهد القديم كتير. الرهبان حرقوا بتاع 90 صفحة ولا حاجة، وهي محفوظة في المتحف البريطاني بلندن. طبعا احنا عرفنا ان جزء في لندن وجزء في ليبزيج وجزء في كذا. وقد اكتشفت هذه المخطوطة في دير سانت كاترين في سيناء، ومن هنا اكتسبت اسمها على يد قسطنطين شندورف. وتعد هذه المخطوطة من أهم مخطوطات العهد الجديد التي وصلت إلينا، وهي مكتوبة بخط جميل مع بعض الزخرفة، نادرا ما هي متزخرفة يعني، على 4 أعمدة في كل صفحة، ويبلغ طول كل صفحة كذا كذا وعرضها كذا كذا، ده مش مهم. وقد نقلها تشندورف من سيناء إلى روسيا في عام 1859، حتى أنه أبى أن يسجلها تحت رقم مبهم كذا كذا كذا، بل سجلها تحت أول حرف من الأبجدية العبرية، يبقى رمزها مش ايه، رمزها ألف، ما علينا. وفي عام 1900 كذا قامت الحكومة البريطانية بشراء هذه المخطوطة من الحكومة السوفيتية بمبلغ 100,000 جنيه استرليني. فيبقى برضه هو بيشهد رغم الأخطاء انها تعد هذه المخطوطة من اهم مخطوطات العهد الجديد التي وصلت الينا، رغم ان احنا ما نعرفش لا اصلها ولا فصلها ولا ازاي ظهرت في دير سانت كاترين ولا اي حاجة زي كده. ننتقل الى كتاب اخر بعنوان المدخل الى الكتاب المقدس للقس حبيب سعيد. في الصفحة رقم 24 بيتكلم عن مخطوطات العهد الجديد، وبنلاقي رقم 1 المخطوط السيناوية أو المخطوطة السينائية أيا كان يعني. يرجع تاريخ هذه المخطوطة إلى القرن الرابع، وقد كشفت في دير القديسة كاترين بجبل سيناء، دير سانت كاترين، خلال السنوات كذا الكذا. وكنا نود لو يتسع المجال لسرد القصة المثيرة التي تم بها كشف هذه المخطوطة الثمينة بفضل براعة وحكمة عالم ألماني كبير، لأن بتوع الدير كانوا مش عايزة إلا أدبي، هو الدكتور تشندورف. وقد ظلت هذه النسخة سنوات كثيرة بعد كشفها في مكتبة لينينغراد، ولكن الحكومة البريطانية ابتاعتها في سنة 1933، وهي الآن محفوظة في المتحف البريطاني في مدينة لندن. وتشمل مخطوطة كل أسفار العهد الجديد وبعض الكتابات المسيحية الأخرى التي يرجع تاريخها إلى القرن الثاني. ودي نقطة برضو مهمة، قلنا إن فيها رسالة برنابا وفيها رسالة راعي هرماس أو قصة راعي هرماس. الكتابين دول كانوا جزء من الكتاب المقدس، يعني ما فيش في المخطوطة السينائية ما يفرق ما بين رؤية يوحنا ورسالة برنابا وراعي هرماس، لا يوجد. وبعدين بيقول وكذلك الترجمة السبعينية للكتاب المقدس، وفي كل صفحة من صفحاتها كتابة في 4 أعمدة. وقد قلنا فيما تقدم أن العلماء يذهبون إلى أن الخاتمة الحالية لبشارة مرقس ليست من وضعه. نهاية إنجيل مرقس مش موجودة في المخطوطة السينائية. اللي احنا بنلاقيه دلوقتي في الكتاب المقدس ليست من وضعي، ده زي ما بيقول كمان متى المسكين. والاخ احمد سبيع عامل فيديو عن شهادة متى المسكين فيما يخص فقدان قصة المرأة الزانية. وهذه المخطوطة لا تشمل في الواقع الآيات الخاتمية الأخيرة من البشارة التي بأيدينا، ولكنها تنتهي بالآية 8 في الفصل الأخير عند كلمات لأنهن كنا خائفات. ما فيهاش نهاية إنجيل مرقس. إنجيل مرقس في المخطوطة السينائية بتنتهي بالآية 8 من الفصل الأخير عند كلمات لأنهن كنا خائفات. مع ذلك المخطوطة السينائية مخطوطة في غاية الأهمية وثمينة جدا، بتشهده بتحريف الكتاب المقدس، لأن فيما بعد تم إضافة الختمة اللي ما بين إيدينا دلوقتي. مرجع آخر للأطفال كان تبع دار الكتاب المقدس اسمه كيف وصل إلينا الكتاب المقدس، قصة الكتاب الذي غير العالم. بيتكلم بمنتهى البساطة، طبعا رسومات وبتاع في الصفحة رقم 8، لأن دي معلومة المفروض الأطفال يعرفوها. ايه بقى هي؟ قال لك القصقوصة ايوه، اقدم وثيقة عثر عليها من العهد الجديد هي مقتطف من انجيل يوحنا مكتوب باليونانية على ورق البردي، يعود الى العام 130 ميلادية تقريبا. القصقوصة، قصاصة، اي قول عنها زي ما انت عايز تقول. وكمان مجلد بقى. وتشكل المخطوطة السينائية المكتوبة باليونانية على ورق البردي اقدم مخطوطة متكاملة من العهد الجديد، والتي تعود الى القرن الرابع الميلادي. معلومة مفروض الاطفال يعرفوها. مرجع اخر ارثوذكسي في غاية الاهمية اسمه العهد القديم كما عرفته كنيسة الاسكندرية، طبعت دار مجلة مرقس من اعداد مجموعة من رهبان دير الانبا مقار. بيتكلم عن المخطوطة السينائية لانه ايضا يعتبر من اهم مخطوطات العهد القديم، لان فيها الترجمة السبعينية.
فبيتكلم عن المخطوطة السينائية كودكس سينايتيكس، بيقول ويتكون النص السبعيني فيها من كذا ورقة بخلاف العهد الجديد اللي هو بالكامل يعني، بالإضافة إلى كام ورقة محفوظة في حتة تانية. والذي اكتشف هذه المخطوطات في دير سانت كاترين بسيناء كذا هو العالم الألماني الرحالة قسطنطين تشندورف، وحمل منها 43 ورقة أودعها متحف ليبزيج، ثم عاد بخطاب توصية من قيصر روسيا وكذا وكذا، وأخذ باقي المخطوطة، خدوه بقى بالذوق ولا بالعافية أيا كان. وبعد دراستها ونشرها أودعها مكتبة لينينجراد بروسيا حتى قيام الثورة الشيوعية هناك، فاشتراها المتحف البريطاني سنة 1933 بمبلغ 100,000 جنيه استرليني، وصارت أثمن درة في مقتنيات متاحف انجلترا. مالها بقى دي؟ يرجع تاريخ نساخة هذه المخطوطة إلى حوالي سنة 350 ميلادية، وهي كاملة فيما يخص العهد الجديد فيما عدا الأوراق التي حملت إلى ليبزيج، ولا تحوي طبعا الكلام ده غلط، هو بتوع الدير حرقوا بتاع 90 صفحة من العهد القديم، فهي ضايع منها كتير من العهد القديم وكاملة في العهد الجديد. وبعدين بيقول لك ولا تحوي سفري المكابين الثالث والرابع، ولكنها تتميز بنص مطول لكتاب طوبيت يختلف عن الموجود في المخطوطات الأخرى. سبحان الله، تحريف ده ولا مش تحريف؟ وفوق كده بيقول لك ايه، ويرجح انه النص الاصلي. يعني لو ما كناش لقينا المخطوطة السينائية كان يبقى ايه الحال؟ بعد كده بيتكلم عن المخطوطة الفاتيكانية، وفي الصفحة اللي بعد كده بيتكلم عن السينائية والفاتيكانية مع بعض. فبيقول ايه، والى عهد قريب كان يظن ان المخطوطة السينائية، طبعا المخطوطة السينائية ما بتاخدش حرف اس، المفروض تاخد حرف الف العبري، والفاتيكانية بي بتاخد بي ورقم 02، يعتبران من ضمن ال50 مجلدا التي أهداها الإمبراطور قسطنطين الكبير لكنائس عاصمته الجديدة القسطنطينية. دي القصة دي مصيبة لوحدها. المفروض ان المؤرخ المشهور جدا يوسابيوس القيصري بيتكلم في كتابه قسطنطين العظيم ان قسطنطين بعد ما بقى مسيحي وبعد مجمع نقيا بنى كنايس وصرف على الكنيسة، والمسيحية بقى ايه يعني اتنغنغت على عهده. من ضمن بقى الحاجات اللي عملها قسطنطين الامبراطور اللي كان عايش في القرن الرابع انه بنى كنايس، وكمان عمل نسخ للكتاب المقدس جديدة للكنايس. فالمفروض انه عمل 50 مجلد 50 مجلد للكتاب المقدس من القرن الرابع. راحوا فين ال50 مجلد دول؟ راحوا فين ال50 مجلد دول؟ في علماء كانوا بيقولوا ايه، طب ما يمكن السينائية والفاتيكانية جزء من ال50 دول. ده في بعض العلماء من ضمنهم بروس ميتزجر بينقل الرأي ده في كتابه The Text of the New Testament، بينقل الرأي ده بس بيقول ايه، هما جزء مرفوض. يعني ايه جزء مرفوض؟ يعني مخطوطات جم يعملوها ضمن ال50 نسخة دول، بس دي نسخ معيبة زبالة، ما يصحش انها تكون ضمن 50 نسخة الامبراطور بجلالة قدره بيهديها لهم. لازم نطلع مخطوطات نظيفة وحلوة وجميلة. والله العظيم الموضوع ده يحتاج فيديو لوحده، ودي من ضمن المصايب. راحوا فين ال50 نسخة دول يا بشر؟ احنا ما عندناش من القرن الرابع غير السينائية والفاتيكانية بس مخطوطات كبيرة، الباقي راح فين؟ هنا بيقول لك لكن الفحص الحديث أثبتت أن النص الشائع فيهما هو النص المصري المنقح، مش بتاعت النص البيزنطي القسطنطيني. لذلك اجتهد العلماء في ترجيح أماكن أخرى صدرت عنها. فبيقول لك إيه بقى، يكاد يكون الإجماع على ترشيح مدينة قنسطانس في مصر يعني، وذلك لأننا نعلم من دفاع أثناسيوس الرسول المرفوع لكذا كذا أن القديس أثناسيوس قدم نسخا منذ 15 سنة هدية لهذه المدينة، أي بين كذا. هذا الترجيح يشرح على الأقل كيفية وصول النص المصري المنقح للترجمة السبعينية قريبا من روما. ويزيد من صحة هذا الترجيح أن ترتيب تجليد الأسفار وعددها في المخطوطة الفاتيكانية يتمشى تماما مع ما جاء في رسالة القديس أثناسيوس الفصحية اللي بيحكي فيها عن الأسفار المقدسة، بل إن وضع رسالة للعبرانيين في المخطوطة هي من رسالة العهد الجديد، هي بنفس الترتيب الموضوع في قانون الأسفار المقدسة كما جاء في رسالته الفصحية. فقول لك دي مخطوطات ليها علاقة بأثناسيوس. طب مخطوطات ليها علاقة بأثناسيوس كان أهداها الدير، يبقى مخطوطات في غاية الأهمية. هل هي زي الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي؟ لا. هذه الأسباب جميعا تزكي الرأي القائل أن المخطوطة الفاتيكانية هي واحدة من الهدايا التي قدمها القديس أثناسيوس لمدينة قنسطانس. الكلام ده عن السينائية والفاتيكانية كمان مش مهم. مرجع آخر في غاية الأهمية، تاريخ الكتاب المقدس منذ التكوين وحتى اليوم، لستيفن ميلر وروبرت هوبر
في الصفحة رقم 89 جايبين صورة حلوة كده ملونة للمخطوطة السينائية فيها 4 أعمدة وحاجة جميلة خالص. كاتب لك إيه بقى؟ أقدم الكتب المقدسة التي وصلت إلينا. بيقول إيه بقى؟ لا أحد يعلم متى تم ضم أصفار العهدين القديم والجديد في مجلد واحد، ولكن أقدم نسختين من الكتاب المقدس وصلتا إلينا كاملتين تقريبا ترجعان إلى منتصف القرن الرابع، وتعرفان اليوم بالمخطوطة الفاتيكانية والمخطوطة السينائية، وتحتويان على معظم النسخة السبعينية أول ترجمة يونانية للكتاب المقدس العبري، وتحتوي على الأصفار التي حذفها اليهود واعتبرها البروتستانت أصفارا أبوكريفية. اليهود عملوا إيه؟ حذفها اليهود. أصلها موجودة في السبعين اليوناني ومش موجود في النص العبري، ودي برضو نقطة اتكلمت فيها مع نفس الشخص المتنصر ده اللي أنا بعمل له الفيديو ده مخصوص. واعتبرها البروتستانت أصفارا أبوكريفية، مع أن المخطوطة الفاتيكانية ينقصها أصفار المكابيين، وكلتا المخطوطتين تحتويان على أصفار العهد الجديد كلها 27 سفر، لكن عليهم كمان أصفار زيادة. هنا قال لك المخطوطة السينائية تحتوي أيضا على رسالة برنابا وراعي هرماس، والأرجح أن النسخة الفاتيكانية قد كتبت في مصر سنة كذا ثم انتهى بها المسار في الفاتيكان، مكتبة الفاتيكان. أما النسخة السينائية فلا تاريخ أكثر إثارة، فقد كتبت في مصر في أواخر القرن الرابع. في بعض العلماء بيخلوا السينائية أقدم من الفاتيكانية، وفي ناس بيخلوا الفاتيكانية أقدم من السينائية. الإجماع الحالي أن السينائية هي اللي أقدم من الفاتيكانية، وحفظت في دير سانت كاترين عند أقدام جبل موسى. المعتقد أن موسى تلقى الوصايا العشر على قمته، وهنا جايب لك إيه صورة لدير سانت كاترين. وظلت النسخة فيه مخبوءة حتى 1844 حين جاء عالم ألماني هو قسطنطين شندورف الذي عثر عليها في إيه؟ لا قول لي في إيه معلش؟ في كوم من القمامة. إيه؟ عثر عليها في كوم من القمامة كان معدا للحريق، وفورا وعندما أدرك حقيقة ما اكتشفه أنقذ معظم المخطوطة من إيدين الرهبان. هنا لقدم هاتين المخطوطتين ولأنهما تكادان أن تكونا مكتملتين، فإن لهاتين المخطوطتين قيمة لا تقدر في معاونة علماء الكتاب المقدس الآن، إن هم يعرفوا نص الكتاب المقدس ونقد نصي ودراسة المخطوطات والكلام ده كله. مرجع تاني مهم اسمه تقديم الكتاب المقدس، تاريخه، صحته، ترجماته، بقلم الدكتور القس عبد المسيح استفانوس، مدير عام دار الكتاب المقدس سابقا، مستشار ترجمة الكتاب المقدس بالشرق الأوسط سابقا مش مهم. في الصفحة رقم 74 بيتكلم عن ثالثا مخطوطات الكتاب المقدس الكاملة. أما مخطوطات الكتاب المقدس بعهديه القديم والجديد فكثيرة أيضا، وأهمها ما يلي. رقم 1 المخطوطة السينائية، وهي تعود إلى منتصف القرن الرابع الميلادي، وقد اكتشفها العلامة فون شندورف بدير سانت كاترين بالسيناء، وهي تشمل على العهد الجديد كاملا وغالبية العهد القديم، وهي موجودة الآن بالمتحف البريطاني، وحاطط صورة منها أبيض واسود. جزء من المخطوطة السينائية يحتوي على نهاية بشارة لوقا. طب ليه ما جبتلناش نهاية إنجيل مرقس؟ المهم يعني هي مشهورة أنها 4 أعمدة، وشايف النص كده يعني يوناني لازق في بعض ومفيش مسافات ما بين الكلمات ومفيش علامات ترقيم. بيقول في الصفحة اللي بعديها: ومن وراء هذا اكتشاف المخطوطة قصة طويلة مثيرة، فقد أنقذت شندورف بعض صفحاتها من الضياع إذ انتشلها من سلة مهملات. انتشلها من إيه؟ سلة مهملات. من إيه؟ من سلة مهملات. ويرمز إلى هذه المخطوطة بالحرف ألف العبري في حواشي طبعات العهد الجديد باللغة اليونانية القديمة. يرى بعض العلماء أنها واحدة من 50 نسخة التي كلف الإمبراطور قسطنطين يوسابيوس القيصري كذا كذا. أنا باخد برأي المرجع الثاني اللي هو العهد القديم كما عرفته كنيسة الإسكندرية، إن هي مخطوطات سكندرية مصرية، ممكن تكون ضمن مخطوطات عملها أثناسيوس الرسولي، مش من ضمن 50. 50 دول برومتهم ضاعوا. مرجع تاني مشهور وحي الكتاب المقدس للقس يوسف رياض، بيقول في الصفحة رقم 73 حاطط المخطوطة السينائية رقم 3 ما علينا. هنا بيقول عنها يعني هي ما بتاخدش حرف اس، بتاخد ألف عبري 01. اكتشفت صدفة عام 1844 بدير سانت كاترين في جبل سيناء بواسطة العلامة شندورف من ليبزيج بألمانيا، الذي كرس عمره لاكتشاف مخطوطات الكتاب المقدس القديمة ودراستها. فلقد قادت العناية الإلهية الكونت شندورف
إلى دير سانت كاترين ليبحث في مكتبتها عن مخطوطات قديمة للكتاب المقدس. وبعد عدة أسابيع من البحث دون جدوى وجد في سلة للمهملات بعض الرقوق المعدة للحريق، وكانت مغطاة بمخطوط أنيق ومضبوط كذا كذا كذا. كل ده كان هيتحرق، ما علينا. فأخذ منها 43 قطعة، كما تمكن من نقل سفري إشعياء وإرميا. ولما عاد إلى أوروبا كذا كذا كذا، ثم زار الدير مرة. هنا عمل إيه؟ قام بطبع ما حصل عليه بنفس هيئة أحرفه الأصلية. دي نسخة شندورف بيسموها، ما علينا. المهم يعني إن لو هو احتفظ بنفس الرسم لكن نص كمبيوتر، ده بيسموها سيدو حاجة كده، سيدو فيلوغرافيا، مش فاكر والله اسمه إيه، بقالي كتير يعني بعيد عن نقد النص، ما علينا. هنا بيقول ثم زار الدير مرة تانية فوجد أجزاء لم يكن رأى من قبل، وهو جزء من سفر التكوين. وأخيرا عاد ثالثة كذا كذا من الإمبراطور روسيا الأرثوذكسي، مما سهل مأموريته، لأن هم كانوا تحت الكنيسة اليونانية الأرثوذكسية مش القبطية. وبعدين عمال بيحكي كلام كده كذا. وبعدين في المتحف البريطاني اشتروه بكذا دولار أمريكي اللي هو 100,000 جنيه استرليني. لا زالت تلك المخطوطة موجودة في المتحف البريطاني إلى يومنا الحاضر. هنا إيه بقى؟ يعتقد برضو موضوع قسطنطين ده كلام فاضي. وبيقول برضو بالإضافة لكذا كذا دي مخطوطات كان اشتغل عليها تشندورف. مرجع تاني مهم جدا اسمه المدخل إلى العهد الجديد بقلم الدكتور القسي فهيم عزيز الأستاذ بكلية اللاهوت الإنجيلية. بيقول السينائية سينايتيكاس 01 ومفروض ده ألف عبري. تعتبر هذه المخطوطة أهم هذا النوع من المخطوطات اللي هي مخطوطات الأحرف الكبيرة، وقد اكتسبت شهرة واسعة ليس فقط بما تحوي ولكن للقصة الطويلة التي وراءها. فقد اعتقد شندورف الذي اكتشفها أنها إحدى 50 مخطوطة فاخرة. طبعا الكلام ده غير صحيح. أما المخطوطة الثانية الباقية من هذه المجموعة الفاتيكانية برضو فيها قصة طويلة بدأت كذا شندورف العالم الإيماني كذا كذا. فوجد 43 ورقة ملقاة في سلة المهملات في دير سانت كاترين في صحراء سيناء. وعندما فحصها عرف أنها جزء من الترجمة السبعينية كذا كذا، وكانت تحوي أجزاء من كذا كذا كذا. وبعدين المفروض زيارة تانية ومش عارف مين بيحكي القصة كده. ولغاية ما المتحف البريطاني اشتراها ب100,000 جنيه استرليني. يعود تاريخها إلى النصف الثاني من القرن الرابع ده في بعض الآراء. وتحتوي هذه المخطوطة على معظم العهد القديم وكل العهد الجديد تقريبا، ورسالة برنابا وجزء كبير من كتاب راعي هرماس. أما نصها فهو ينتمي إلى النص السكندري، واحنا عاملين فيديو عن العائلات النصية دي، نص سكندري ونص بيزنطي ونص غربي ونص قيصري. وقد راجعها بعض الكتبة وعملوا لها بعض التصحيحات. وفي المدة ما بين القرنين السابق غير الكتبة في قيصرية كثيرا في كلا العهدين. العبوا فيها براحتكم يعني. ننتقل إلى آخر مرجع أو كتاب هنقرأ منه زي ما بدأنا لجوش ماجدويل اللي هو برهان جديد يتطلب قرار. ده جزء برضو تقريبا من كتابه، وأيا كان ده بيتباع صغير كده ومشهور، كتاب تنصيري بيتوزع. كتاب وقرار بحث دراسي منطقي في صحة الكتاب المقدس لجوش ماجدويل. في الصفحة رقم 44 بيتكلم عن المخطوطة السينائية وبيقول الآتي: النسخة السينائية كودكس سينايتيكاس بترجع لسنة 350 ميلادية، موجودة في المتحف البريطاني تحوي كل العهد الجديد ما عدا مرقس 16 من 29 ويوحنا 7:53. يا كذاب يا كذاب يا جوش مجدو العيب، هم دول بس اللي مش موجودين في المخطوطة؟ بس نهاية إنجيل مرقس وقصة المرأة الزانية؟ يا جوش مجدو الكفاية كده. حسبنا الله ونعم الوكيل. أقسم بالله النصرانية دي ملهاش انتشار ما بين العاقلين إلا بالكذب والغش والخداع والتدليس والخيانة، الله المستعان. وقد عثر عليها تشندورف في سلة للمهملات في دير جبل سيناء عام 1844، وسلمها الدير هدية لقيصر روسيا عام كذا، واشترتها الحكومة البريطانية بكذا. يبقى هو كمان بيشهد انها ايه؟ ما فيهاش نهاية انجيل مرقس، ما فيهاش قصة المرأة الزانية. دول اهم حاجتين مش بنلاقيهم في المخطوطات اللي جت بعد كده. يبقى هي اضافة لاحقة، تحريف. انا ساكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، واسأل الله عز وجل ان يهدي كل الذين تم خداعهم على ايدين المسيحيين اللي بيشوهوا دين الاسلام وكمان بيزينوا النصرانية علشان تحلو في عينين الناس اللي ما عندهمش اي معرفة لا بالاسلام ولا بالمسيحية. لو حاز هذا الفيديو على اعجابك فلا تنسى ان تضغط على زر اعجبني
ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون. جزاكم الله خيرا، ستجد الرابط اسفل الفيديو. وزي ما بنقول، الكثير القليل بيعمل كثير، مش لازم تساهم بمبلغ كبير. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.